كاين شباك. انا فوتو معاه شباك على الطوموبيلات، ماشي على الشعب كيما حنا. اي حاجة تشعل ارفد. الحطب كي يكون محروق شاعلين به النار من قبل يشعل ولا لا؟ ça dépend، الا كان محروق بزاف سما حمق قديم. سما خرجنا كيف كيف بلال، حنا تلفتنا ان شاء الله. الا نبح فيك الكلب ما تهربش يا حميدو. يعرفك. من الدعوات ما شابه. طلع منه؟ ها؟ لا طريق هكا ما تقبلش هذه. لا ماشي حاجة كبيرة كيما هي مليحة، كل شيء اوتيل. يا حميدو ال circuit عجبك؟ عجبك ال circuit؟ وراك؟ عجبتك الطريق؟ الطريق عجبتك؟ ان شاء الله. ما جبتش صباط. وثاني اديداس. واه. طريق نحو غابة المروج. انا رايحين على ربي. تبعوا في الطريق وصاي. وين ما وصلنا وصلنا. ولا شا قال بيلا؟ ال guide تاعنا اول مرة يجي كيما حنا. ال guide اللي jamais جا، ها بلايص تاع الحلوف، حاشاكم. عزاكم الله. المهم الطريق هذه روعه. تسمع والو غير الحس تاع الرجلين وزقزقة العصافير. شوفوا هاد الطريق، شوفوا بسم الله ما شاء الله، سبحان الله، الله لا جنة فوق الأرض، والله العظيم غير جنة فوق الأرض، جنة فوق الأرض، ما تزيدش كلمة فوق هادي. أوه خويا ما هذا؟ عاودي كنا نصوروا يا ولد عمي، احنا في المدينة ما عندناش بلايص كيما هكا شابين. لا لا راني تاكل عليه اليوم. oui ما هذا؟ تبارك الله سبحان الله. اوه هذه كاع متسوسة في الجزائر. شو الشعور تاعك حميدو؟ علامة سيدي احمد. سبحان الله، انا نتمشاو شوية بلاصة خير من بلاصة ولد عمي، ما طيقش تحبس التصوار كاع. شوف شوف ما شاء الله. فاتوا مع هذيك الطريق اللي كنت نتمشى معاها انايا، جاوش منه هو برا قال لي في الظهر سبيطار، هذيك هي حنا رحنا منها طلعت معاها انايا. اوه خرجنا من الواد. وين وصلنا حميدو؟ شحال نديرو هذيك الوضع؟ هذه تاع زوج بارات، زوج بارات ونديرو 6. ما شاء الله يا ربي، سبحان الله. ورانا ولا رول رول حميدو رول، سبقنا غير جري. يا حنا جايين مشينا كاع، ما عندناش النار، ما عندناش الفحم، ما عندنا غير بريكه، كلشي مشمخ. جينا شو شرقينا لقينا النار واجدة. هذا اللي شعل النار الله يعطيك نار جهنم ان شاء الله يا ربي. الله يبعد عليك، الله يبعد عليك نار جهنم، كيما ريحتنا في الدنيا الله يريحك من نار الاخرة. ملحمين الله يبارك. النار هذيك شعل هذاك الراعي مسكين، خلعناه قلنا له دينا لك النار تاعك، هيا قلنا له هيا روح تفطر معنا. حنا دايرين فيها لوبيا وحريره شوية macédoine. هي مكتوبة يفطر معنا، كانوا يسكنوا هنا بكري ما شاء الله. بلاصة تشرح الصدر والقلب، الله ما شاء الله. هذه هي الغداء تاع اليوم. بسم الله. لوبيا في الهواء الطلق. الله ريقل ريقل. اودي نقولك حاجة. غادي تولي تش. شيل هادي حريره، شيل هادي. هادي كاع ماشي تاع لوبيا، هادي تاع restaurant. على الخطرات هذه. هادي كاع ماشي تاع لوبيا هادي. يا حيا حيا هادو jamais خر عاونونا هادو. عطي السيد هذه الخضرة، عطية. ارجع ارجع دير لها اللحم، اصبر تكمل يدير لها اللحم. السلام عليكم. فطرنا، استعفينا، ريحنا، صلينا، درنا كل شيء. هيا رانا مقلعين، نزيدو نتمشاو. راهي الزوج، نزيدو نتمشاو شوية حتى نوصلوا للغابه تاع المروج. نسخه مصغرة من غابه المداد تاع ثنيه الحت، فيها شجرة الارز، كاين تما جبل زكار وقمة الرياشه، فيها واحد 1500 وشوية. نتكلوا على ربي باش نروحوا بكري ونجيو بكري. غادي كي نولوا ان شاء الله. حنا جينا مع الطريق تاع الواد. الطريق تاع الواد هادي كي تخرج من السبيطار تكمل tout droit، تكمل tout droit تبع الواد، ما تخرجش كاع. طريق شابه بصح تعيي شوية، surtout كي راهي مشمخه. في ال retour ان شاء الله غادي نبدلو الطريق، نروحو مع طريق واحدة اخرى ان شاء الله باش نتمتعوا بطريقة اخرى ان شاء الله. بصح ما شاء الله زعما منطقة عذراء تستاهل حقا الزيارة. شايله نقي بلاصتك كي تجي برك ما شاء الله. شوف سبحان الله العلي العظيم، هذه غير الدنيا دايرة كيما هكا. تخيلوا الجنة خاوتي، شابه بزاف سبحان الله يا ربي. المغامرون قادمون. ما كان صاير، ما كانش ثلاثة. عند الشيباني طلع يعطيني دو، قال لي علاه كلام فاتح، قال لي غير دروك شتك رفتهم، قلت له هو مانيش عارف نحطيك. ما كانش. حابو قول لي وين كان الفاتح؟ في اللوطو؟ لا، رحت اللوطو ما كانش. حطيتهم هنا بالتفكير. ما شاء الله مساحات واسعة. البقر ما شاء الله. أقسم بالله ما شاء الله، الله العظيم سبحان الله. مروج خضراء سبحان الله العلي العظيم. الحمد لله. الإنسان غير يقعد غير يتسبح ويستغفر ويذكر الله النعمة هذه اللي رانا فيها. شو التنوع الطبيعي ما شاء الله. تكون في مروج واسعة، سهول خضراء، بعد تدخل في غابة، شجرة الأرز كارثة. شنو تخليك كاع تكره وبلاصة تدخل البلاصة غير تستغل هكا بلاصة تطلق روحك فيها ولا تسيب روحك دخلت لبلاصة واحدة أخرى تنسيك في الأخرى. تعاشي جاب التليفون تاعك تاني وتصور. ما شاء الله، اللهم ما شاء الله، الحمد لله يا ربي. دخلنا للغابة تبارك الله ما شاء الله. ها شجرة الأطلس، ها شجرة الأرز، هذه الشجرة النادرة والجميلة. شوف سبحان الله. شوف نقول لك حاجة، تقول ما نوليش كاع للدار، تقول نسكن هنا. والله لا تقول نسكن هنا ونقعد هنا ونباتو. او ربي، ارض الله شحال شابه يا، خسرها غير الانسان بالطبيعة النرجسية تاعه والانانيه تاعه. تجي هنا هاي حبه بصل، حبه بصل للبيض، ما قريها على قرعه غاديك. سبحان الله، هذه الغابة صغيرة. نزيدو نتمشاو لداخل، مازال غابة المروج كبيرة عليها، تاني فيها شجرة الأرز نقية، هو نقي حس مكاش. سبحان الله أحسن الخالقين. غابة مظلمة direct، الظلمة داخل الشمس وما تفوتش. الله يبارك. أوه. ما شاء الله. حميدو علامة بلال، الله يبارك. الغابة هذه جنة مخفية، رانا فوق مليانة مليانة، ريتنا هاي في تحتنا مليانة تبانش كاع. الله لا جنة. متعة.